مرحبا بكم في قناتي الخاصة بالعقارات. لا تنسوا لايك والاشتراك وضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم اخوتي، كنتم بخير؟ كلشي مزيان؟ الصحة، العافية، الله يحفظكم. اليوم جبتكم واحد الشقة ان شاء الله. كنتواجد في عيداء فيلاج، جبتكم واحد الشقة تما تبارك الله، شي حاجة واعرة بزاف، finition جديد، العمارة جديدة، كلشي جديد، كاين الحراسة وقريبة جميع المرافق. وتبعوا الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كيف كندخلوا كنلقاو الصالة، صالة تبارك الله كبيرة كبيرة تبارك الله، ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك يا ربي. وتبارك الله عليكم على وكنشكروا الجالية المغربية، الناس اللي خارج الوطن والناس اللي داخل الوطن، تبارك الله عليكم، اهلا وسهلا فيكم ومرحبا بكم. وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تنسوناش مجيم والتعليقات مزيونين، وبارك الله فيكم اخوتي. القناة ديالي هي ديالكم، بيكم باش كنزيدو القدام. وشكرا اللي كيثيق فينا وكيتواصل معنا اي واحد، بارك الله فيكم. واللي بغى شي حاجة نقضيوها له مرحبا، الف مرحبا. بغى شي واحد يصور شي، نعمل له شي اشهار شي بارتما ولا شي حاجة او شي دار، مرحبا، يتواصلوا معنا وحنا في الخدمة للجميع ان شاء الله. كوزينه هذه انتم تبارك الله كيفاش كتشوفوا الكوزينة غزاله. كنفوتوا من الصاله كنلقاو الكوزينة على اليد الشمال، حتى هي فيها واحد الباركو، كوزينه بلاكارات ديالها، بريزات مزيانين، قريبة على جميع المرافق، كاين مسجد، كاين مدرسة، كاين الحمد لله كلشي قريب، كلشي موجود، قريبة للجميع اللي بغى شي حاجة قريبة عليه. واللي بغاها يتواصل معايا، ما عليا غير يجلس مع مولاها، وإلا كان مكتب له الله يسخر فيها. أي واحد مكتب له شي حاجة كنقولها، سواء على يدي ولا ماشي على يدي، أي واحد الله يسخر له يا ربي، والله يعطيه التيسير في التيسير. نتمناو الخير للجميع إن شاء الله، سواء الناس اللي كيعرفونا ولا ما كيعرفوناش، نتمناو لهم غير الخير إن شاء الله والجميع يا ربي. هذه دوتشا، وعاد هاد التصوير هذا اخوتي عملت الفيديو البارح تقريبا، باقي واحد الساعة المغرب، ساعة المغرب ماشي كاملة، ساعة ماشي كاملة، كنوقي واحد نص ساعة. وانتم كتشوفوا ما كاين لا مكانه لا والو، مشين تبارك الله ضاويين ما شاء الله. يعني التصوير تقريبا ساعة المغرب، خاص تكون يعني بلا ضوء، خاص تكون، ولكن تبارك الله ضاويين بزاف ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك. والإنسان يتبع وتبعوا الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. الناس اللي كيتفرجوا فينا وكيتشوفوا معنا وكيتبعونا، سواء نساء ولا رجالا، يا ربي يبارك فيكم. عفوا عفوا، باش تسمعوا الثمن، لان انا كنقول الثمن وكنقول ال métrage. هاد الشقة هذه كتواجد عيداء فيلاج، فيها 3 ديال الغرف، وفيها 2 طواليطات، وفيها صالة ومطبخ. يعني كاين 3 الغرف ديال النوم، صالة تبارك الله ديال الضيف كبيرة ما شاء الله، كاين مطبخ، كاين 2 الحمامات، 2 ديال الجوج. هذه كتواجد الطابق الأول premier، فيها الباركو، كاين واحد البيت نعس فيه الباركو، كاين الكوزينة حتى هي فيها الباركو، البلاكارات، جوج بيوت كاين فيهم بلاكارات. هانتوما كتشوفوا بحال اللي غادي تشوفوا الفيديو وداكشي هو اللي كاين. finition نقية بزاف. الثمن د هاد الشقة هادي غادي نقول لكم الثمن ديالها. لان تقريبا في الاخر نقول لكم الثمن ديالها. دابا كنعطيكم المعلومات على ال métrage وعلى كل شيء. وكاين أربعة ديال الشقق اللي باقيين هنا، أربعة ديال البارتمات، اللي بغاها يتواصل معايا. غنعطيكم ال métrage. هادي فيها 101، وكاين واحدة غادي ننزلها مع هادي في الطبقة الرابعة، في ال troisième، لأن كل شقة كتختلف على شقة. هادي كاين فيها جوج فرشادات، هادي ال première فيها جوج فرشادات، وكاين ديال ال troisième وهذيك عفوا ديال الطبق الرابع فيها حتى هي جوج فرشادات. هذيك فيها 100 المترو، هذه فيها 101، وكاين وحدة أخرى فيها 101 حتى هي عندها جوج فرشادات، وكاين وحدة فيها 91 متر. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، ما عليا غير نديه ويشوف، ان شاء الله تعجبو شي حاجة الله يسخر له فيها يا ربي. اللي كتبت له شي حاجة الله يسخر له فيها ويدخل عليه بالخير والتيسير والربح، وباش ما كيتمنى ان شاء الله يا ربي، والحياة سعيدة. هانتوما كتشوفوا اخاي اختي، هانتوما كتشوفوا تبارك الله طواليط نقية بزاف، الدوتشا يعني داكشي كلشي مزيون. بيوتات تبارك الله كبارين، بيوتات النعاس تبارك الله راهم كبارين، يعني مزيونين بزاف. الصالة تبارك الله كبيرة بزاف حتى هي، ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك يا ربي، وتبارك الرحمن. الثمن ديالهم هادو كيبقاو 12000 درهم للمتر، 12000 درهم المتر. يعني الا جينا نضربو حنا الشقة في 12 على حساب حنا نحيدو ديك المتر ونعملو غير 100، كتجي 120 مليون وفيها المفاهمة. 12000 درهم المتر باش الإنسان يعاود يفهم مزيان، 12000 درهم المتر. إلا حسبنا على 100 كتجي 120 مليون وفيها المفاهمة، فيها المفاهمة تبارك الله، فيها شي نصيب إن شاء الله. وكاين هانتوما كتشوفوا الصالة تبارك الله كبيرة بزاف، l'ascenseur، الدروج secours، ها هو كاين دروج secours، الدروج تبارك الله هما نقيين تبارك الله، الدروج كبارين. يعني الدخلة د العمارة ها هي. كاين، انا غادي نوريكم، كاين ال syndic، ها هو كاين ال syndic، هانتوما كتشوفوا. ما عليا غنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم وطال الله أعمركم، وشكرا على المتابعة وجزاكم الله خيرا.